بعض الناس نشوفه بصلاة الجمعة قاعد القعدة هذه ويطالع الخطيب. الجلسة هذه حال خطبة الجمعة نهى عنها النبي عليه الصلاة والسلام عن الاحتباء يوم الجمعة والإمام يخطب. لا تجلس هذه الجلسة، عدل قعدتك وانظر إلى الخطيب. أحب أصلي أنا وياه اعتقاد عند الناس أن الإمام لازم يتقدم وهذا يرجع، وهذا خطأ. في البخاري باب مساواة الإمام بالمأموم، الصحيح نكون كلنا بصف واحد عند الصلاة. من الأخطاء اللي نشوفها من بعض الناس إذا صلى ما يحط شيء قدامه يستر صلاته. قال عليه الصلاة والسلام: لا يصلي أحدكم إلا إلى سترة وليدن منها. من الأخطاء أن بعض الناس للأسف إذا رأيناه يصلي وهو في الصلاة ينزل رأسه حيل وينحني. قال عليه الصلاة والسلام: لا صلاة لمن لم يقم صلبه في الصلاة. الصحيح تنظر إلى السجود ما تنحني كليا. المتوضأ لما يتوضأ ويصلي مع الجماعة ما شاء الله عليه، أتمنى مثل ما غسلت كفيك وغسلت قدميك اغسل قلبك ولا مرة واحدة قبل كل صلاة. ادعو الله تعالى الدعاء تدعيه بقلبك: اهدنا الصراط المستقيم. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: إن الله وتر يحب الوتر فأوتروا. وبعض المسلمين للأسف لا يحافظ على الوتر. قال من السنة المهجورة أن بعض الناس لا يعلم كيف يرد السلام وهو يصلي. شلون أرد السلام وأنا أصلي؟ نعم ترد السلام. كان عليه الصلاة والسلام إذا سلم عليه وهو يصلي رد السلام إشارة، فعل النبي عليه الصلاة والسلام. لو كنت يوم الجمعة جالس في الخطبة وشوف واحد يتكلم، قال عليه الصلاة والسلام: من قال لأخيه أنصت فقد لغى، ومن لغى فلا جمعة له. لا تتكلم وحتى السلام لا ترد حال الخطبة. الألفاظ اللي نسمعها قبل كل صلاة، إذا قال المؤذن لا إله إلا الله نسمع يقولون حقا صدقا أبدا لا إله إلا الله، غير صحيح. الله أكبر يقولون سمعنا وطعنا. سؤال: أقال ذلك النبي؟ والله لم يقله. أعظم منزل الإنسان والناس تحبك ترى بأخلاقك. قال نبينا عليه الصلاة والسلام: إن أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. حسن الخلق كما قال الحسن البصري: بذل الندى وكف الأذى وطلاقة الوجه.